السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ هذا هو الفيديو في القناة. رحت العب لكم العاب مثل Clash of Clans و Minecraft و Boom Beach، واشرح لكم مودات والتحديثات الجديدة لل Minecraft. عندي اكثر من 20 تحديث، يعني تحديثات صور الهن اشرح لكم اياهن. وهذا كان هو هذا شرحنا اليوم. اول شيء Clash of Clans، اشوفكم قريتي. هسه استفتح. إذا سمعتوا طقات، يعني هاي هذا اليوم 1/1 من 2015، هذا مولد 2015، يعني احتفالات. هسه Clash of Clans راح تنفتح. هاي وينها قريتي؟ Clash of Clans حول العشائر. قريتي ال cannon level 10، ال archer tower level 9 كلهن، مورتات level 5 6 كلهن، knight level 5، air defense level 5، ال wizard level 5، ما ادري ايش عندي ال wizard level 5. هذين ان شاء الله كلهم جالس اطورهم level 2، اطورهم level 3، وواحد اطوره level 4. وذني شو اسمه ابن كام level شو اسمه level 6 كلهن. وهاي عنده جالس هذا البربري 5، archer 5، عملاق 5، حرامي 5، wizard 5، تنين 3، ذن المنطاد 4. ان شاء الله طورة بعد الفيديو. و goblin level 4، وال healer level 2 ما اهتم بيها، ما استخدمها هواية، بس ان شاء الله استراتيجيات راح اسويها. السلسلة Clash of Clans راح تصير استراتيجيات، و Minecraft راح يصير seed، يعني اكبر قرية Minecraft، او ال End، بوابة ال End، او اشجار الثلج، يعني كثيرة كثيرة. او 25 diamond يعني بال seed، يعني اول ما ترسفن تحتك 25 diamond. ايه خلينا نكمل. الصاعقة level 4، الانعاش level 4، speed التسريع level 3، ال hog بس level 2. نطلع ال golem، يعني قربت عن شوي ال max، جالس قرب لها. هذا هو كان شرحنا اليوم. ان شاء الله يعجبكم، يعني ان شاء الله حصل دعم اكثر بالقناة على مود افرح اكثر، انزل لكم مقاطع جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.